السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في الجزء الثاني من سلسلة تصحيح باساج 2019 تي جو لا فاريونت 1. دونك من بعد ما شفنا الجزء الأول خاص بليزوبيراسيون كورونت، نكملو الجزء الثاني غيكون حتى هو خاص بليزوبيراسيون كورونت. دونك حاولنا نقسموهم على جزئين باش نفهمو مزيان. دونك خليناها في لوبيراسيون 15. دونك وصلنا لوبيراسيون 15. Voilà. Je nous gagne reçu de la banque l'avis de crédit numéro كذا relative à l'encaissement de chèque numéro commission bancaire. Donc شنو جانا واحد لافي دو كريدي، يعني جانا لافي دو كريدي يعني فلوس دخلات عندنا لا بنك. ديما حنا والبنك العكس، هما عندهم افي دو كريدي، حنا عندنا افي دو ديبي. دونك دخلات عندنا حنا جات افي دو كريدي، يعني انا عندي ديبي، عنديش كريدي، فلوس دخلات عندي. افي دو كريدي ديالهم هما سيتادير ديبي عندي انا، فلوس دخلوا عندي. فلوس دخلوا شنو السبب ديالهم؟ هو لونكيسمون ديال هاد الشيك. اذا غنجي وندير لونكيسمون ديال هاد الشيك اللي هو نهار 15 لونكيسمون ديال الشيك يعني فلوس دخلات لا بنك 5141. غادي نخلص بيان سور سيرفيس بونكير اللي هو 6147. باش نكون اكثر تدقيق ممكن نزيد 3 وغادي نخلص تي في اللي هي 34552. بيان سور الشيك تخلص اللي هو 5112 شيك ا لونكيسمون. شيك ا لونكيسمون شحال كنساوي؟ كنساوي 15000. كنساوي 15000 ها هو اللي كنتونكيس هنا، كنساوي 15000. سيرفيس بونكير شحال قالوا لي؟ قالوا لي 30 درهم. سيرفيس بونكير 30 درهم. دونك غادي نجي سيرفيس 30 درهم، تي في 10% هي 3 دراهم. وهنا شحال غيدخل؟ بيان سور غادي يدخل لا ديفيرونس ما بين هادي ناقص 33 درهم، 30 زائد 3 دراهم هي 33 درهم. دونك غتدخل ليا 14967. دونك هادي هي اللونكيسمون ديالي. غادي نمشي لوبيراسيون سويفونت. لوبيراسيون سويفونت شنو قالوا ليا؟ ديال 18 قال لك ريبريز دومبالاج. ريبريز دومبالاج يعني ان لومبالاج رديناه. اذا ملي ردينا لومبالاج السيد غادي خصنا نعطيو فلوس. هاد ماركاف هادي خصنا نعطيوها فلوس. دونك شنو قالوا لينا؟ 20 boîtes au prix de la consignation et le reste est gardé par ce dernier. يعني هاد السيد شحال كنا عاطينو؟ حنا كنا عاطينو 30 كاس، ها هو ماركاف، كنا عاطينو 30 بواط ب 140. رد لينا هو واحد شويه وخلى لينا ولو ريست خلى عنده. دونك لو ريست خلى عنده. غادي نجي نشوف انا لوبيراسيون ديالي كيفاش خصها دار. فوالا دونك رد لينا 20. اذا غادي نجي رد لينا 20. ها هو ماركاف. ماركاف كنا حنا عاطينو، فوالا هو هذا ماركاف، كنا حنا عاطينو 4200. اذا رد لينا دابا لومبالاج ديالنا. غادي نجي ملي رد لينا لومبالاج غادي نسولدي هاد الكونت هذا اللي هو 4425. 4425 بيان سور ملا رد لينا لومبالاج حنا خصنا نعطيو فلوس. اذا غادي نقصوا ليه من الديت ديالو، من الكريونس ديالنا عليه غادي نقصوا منها. دونك هي 41 3421 عفوا كليون، ثم بوني. عندي واحد البوني لانني انا رابح. البوني غيكون هو الكونت ديالو 71275. وعندي واحد تي في
خصو يخلصها بيان سور 4455. دونك هادشي اللي عندي. شحال كنا عاطينو 42000 او 4200. البوني ديالنا حنا شحال هو شنو قالوا لينا؟ دونك نعاودو نقراو. رد لينا 20. حنا شحال عاطينو 30 بشحال عاطينا ليه؟ هاهي ردتو معايا البال مزيان الله يرضي عليكم. هاهي عاطينو 30 رد لينا 20. دونك مغيردش لينا 10. دونك 10 في 140 درهم هي 1400. اذا حنا خدينا 1400 اللي رابحين. بيان سور هاد 1400 خصو يخلص عليها التي في اللي هي 20%. دونك فوا 20% اللي هي 280. اذا شحال غادي نصيفط ليه؟ شحال غادي نقص ليه؟ غنقص ليه داكشي اللي كيتساني ناقص هادشي اللي خصو يخلص، لانني وليت كنتعتبر بحال بايع ليه. دونك لا سوم خصو نقص ليه لا سوم ديال هاد الجوج هادو. دونك خصني نرد ليه 2520 درهم. لوبيراسيون سويفونت ديال l'endossement de la lettre de change numéro كذا de valeur nominale. دونك l'endossement شنو هو؟ انني واحد الكليون او عفوا واحد فورنيسور خلصتو بافي كان عاطي لي واحد الكليون، يعني واحد الكليون عاطيني افي فيها 25000 درهم وانا درت لها لوندوسمون. شنو هي لوندوسمون؟ هو انني خلصت فورنيسور اخر بها. اذا غادي نجي هنا ليكريتور سهله ديال لو 18. دونك هنا لو 18 وهنا ميم دات هي لو 18 11. بيان سور فورنيسور تخلص. باش خلصتو بافي دونك هي 3425. كليون افي ا ريسيفوار شحال الثمن ديالها؟ 25000. دونك هادي هي لوبيراسيون ديالي بجوجهم كانوا في لو 18. لوندوسمون قالك غوسو دو فورنيسور. هاد الفورنيسور هذا مالو؟ جاتنا واحد لا فاكتور من عنده كومبورطون لي زيليمون سويفون. دونك عندي لي زيليمون سويفون غادي نديرو هاد لا فاكتور حتى هي مطلوبه منا غادي نحطوها. فوالا. دونك شنو عندي في هاد لا فاكتور؟ مونطون بروت شحال قالوا لي؟ 35000 درهم. 35000 درهم غوميز ديال 10%. غوميز ديال 10%. دونك النت كوميرسيال هو هذا مو هذا يعطيني 31500. تي في 20%. دونك ديريكتومون تي في كتساوي هادي فوا 20%. دونك 20% ديالها و البور فورفيتير. داكور. دونك شوفو التي تي سي ديالنا. تي تي سي هو النت كوميرسيال بلوس تي في ديالي. البور فورفيتير هو 850 درهم. بما انه فورفيتير غادي نضربو في 20%، ماشي في ديك 14 اللي مكتوبه تما. المهم 20% هي 170 درهم. ريغلومون كذا باغ شيك. داكور. دونك شنو غادي ندير؟ نيت ابيي شحال خصني نخلص؟ خصني نخلص تي تي سي بلوس البور بلوس تي في ديالو. دونك هي 38 820. هادشي اللي خصني نخلص 38 820. دونك نحطها في الجورنال ديالي. غادي نجي للجورنال. شنو عندي؟ ردوا معايا البال هنا مزيان. قالوا لي غوسو.
ها هي لوبيراسيون ديال 25. قال لك غوسو دو فورنيسور، يعني شريت سلعة انا. غوسو دو فورنيسور نهار 25/11 شريت سلعة، يعني 61/21. يعني كنشري ماتيير بروميير ماشي مارشانديز. دونك 61/21. بيان سور غادي نخلص تيفيا وغادي نخلص البور. تيفيا و البور. دونك البور سور اشا هو هذا، ناخدوه. وغادي نخلص التيفيا ديالي اللي هي 34552. ما عنديش لومبالاج، هادشي اللي عندي. شنو مازال؟ قالوا لي الريغلومون كيفاش دايره. الريغلومون قال لك لو 1 tiers par chèque et le reste à crédit. دونك 1 tiers par chèque. دونك غادي نخلص بلا بنك 5141 au fournisseur 4411. achat de matière première. كيفاش درنا هاد l'achat de matière première؟ اخر نت كوميرسيال هو هذا، اخر نت كوميرسيال. نجي نكتبو هنا اخر نت كوميرسيال. ترونسبور قالوا لي 850 درهم. و التيفيا شحال؟ التيفيا خصني نحسبها لان عندي جوج ديال لي تيفيا هنا. التيفيا هي 6300 زائد 170 درهم ديال البور هي 6470. 6470 غادي نخلص 1 tiers بلا بنك. دونك هي 38,820 اقسمها على 3، دونك 12,940. غنخلص 12,940 باغ شيك، و لو ريست غادي نخلصو دونك فوا 2. لو ريست غادي نخلصو غيبقى يتسالو ليا، غنخلصو من بعد. دونك 25,880. 25,880. دونك هذا هو هادي هي لوبيراسيون ديالي. دونك تأكد لا سوم فوالا. دونك لي طوطو مقادين، اذا عندي هادشي صحيح. نمشيو لوبيراسيون ديال لو 28. لو 28/11 شنو قال لي في لو 28/11؟ لو 28/11 قال لك اننا خلصنا واحد الناس. constatation des salaires et des charges sociales du mois de novembre 2018. salaire brut global 30 000. la société cotise à la CNSS et à l'AMO. كتخلص في لا CNSS وكتخلص في لامو. وعطاوني قال لك tous les salaires sont inférieurs à 3000. يعني كلشي قل من 3000. ما كاينش ليير، ما كاينش حتى شي انديمنيتي، ما كاين حتى شي افونتاج لا اون ناتور لا هذا. دونك غنتعامل معاها بشكل بسيط جدا. لوبيراسيون اش غيكون فيها؟ بيان سور غادي نخلص لي سالير اللي هما سون دي شارج 6171، وغادي نخلص نعطي الناس فلوسهم اللي هما 4432، وغادي يكونوا فيهم لا CNSS اللي هما 4441. فوالا هادشي اللي عندي. دونك شحال غادي نحط؟ هاد الناس كلهم كيتخلصوا ب30,000 درهم. فوالا 30,000 درهم كلهم كيتخلصوا بها. اذا انا غتخرج من عندي 30,000 درهم. هاد 30,000 درهم اللي غتخرج مني شحال غيخرجوا منا؟ شحال غيمشي منا لا CNSS؟ دونك هي 30,000 درهم فوا 4,4
48%. وغنزيد عليها ديك 30,000 عاوتاني فوا 2,26%. دونك هادشي غيعطيني 2022. يعني هاد الناس البار سالاريال ديالهم، الطرف اللي غنحيدو لهم من الصالير ديالهم هو 2022 درهم. اذا 2022 درهم اللي غنحيدها من لي صالير ديالهم. هاد 2022 درهم عفوا غتكون هنا. هاد 2022 درهم اذا ملي غنحيدها لهم لي صالير ديالهم شحال غنعطيهم هما؟ بيان سور غنعطيهم هذا مو داكشي اللي حيدت ليهم. اذا غنفرق عليهم 27,978 درهم اللي غتفرق عليهم. هادو هما ريمونيراسيون دو او بيرسونيل. دونك هادشي اللي غيتعطى لي بيرسونيل. دابا بقى ليا البار سالاريال. دونك البار عفوا باترونال. بار باترونال شنو قالوا ليا؟ قالوا لي انني كنكوتيزي هادشي، يعني على هاد 30,000 درهم غنكوتيزي هادشي. عاوتاني غادي ندير 30,000 درهم. هاد المرة غنضربها في 16.98% بالنسبة لا سنسس، زائد 30,000 درهم وغنضربها في 4.11%. إذا شحال خصني نعطي أنا؟ خصني نعطي 6,327. دونك 6,327 غادي نجي نديرها هنا. نحط بعدا الجورنال. شنو عندي لي شارج سوسيال تما كاينين في كلاس 6. كلاس 6 فوالا شارج سوسيال هما هادو. غادي نجي نديرها في الجورنال شارج سوسيال. وبيان سور هاد الشارج سوسيال فين غتمشي ليا؟ تريبل 411. شحال قلنا غادي نخلص؟ 6,327. دونك 6,327 6,327 هذا هو لابار ديالي. دونك لاحظوا معايا ان كاس هنا بجوجهم في الكريدي، يعني حيت انا خص يخرج من عندي البار ديالي والبار ديال لي سالاري. دونك هنا عاوتاني 28 نشوفو لوبيراسيون اللي من وراها. شنو قالوا لينا؟ قالك غوسو دو فورنيسور ارغاسكي. دونك فوالا هو هذا فورنيسور ديال لوبيراسيون اللي فاتت. La facture d'avoir numéro V relative à un escompte de règlement oublié. دونك هاد السيد نسى واحد ليسكونت ديال 3% معطاش ليا، عاد صيفطو ليا. اذا شنو غادي ندير؟ بيان سور هنا غيكون لا دات امتى عندي؟ لا دات نهار 29. دونك هنا عندي 29/11. فورنيسور اللي هو 4411. وهنا واحد ليسكونت اللي هو اوبتوني خديتو. دونك ملي كناخدو كيكون بيان سور برودوي. اذا غادي نديرو في بلاصه ديال لي برودوي. دونك غادي يكون هو 7386 اسكونت اوبتوني. دابا المونطون ديالو انا عندي لا فاكتور يلا درتها. ها هي لا فاكتور يلا درتها هنايا. فوالا هي هادي لا فاكتور. هذا هي لوبيراسيون. ها هي لا فاكتور هي اللي كنا صوبناها دابا اللي نورمالمون خصني نعرف ان الريدكسيون راها كدار على اش؟ كدار على النت كوميرسيال، ماشي على هذا. كدار على النت كوميرسيال، يعني خصني نجي هنا وندير ريدكسيون ديال 3% اللي قال ليا. ها هي 3%. اذا غناخد
غادي ناخد هاد لو مونطون هذا وغنضربو في 3%. دونك هي 945. هذا هو ليسكونت ديالي 945. بيان سور هاد 945 راه خصني نحسب عليها التيفيا، دونك مننساهاش خصني نحسب عليها التيفيا. دونك التيفيا ديالها شحال؟ التيفيا ديالها هي 90%. عفوا التيفيا ديالها هي 20%. إذا كتساوي هادي فوا 20%، هادي هي التيفيا ديالها. دونك لا صوم غادي يدوير شحال غينقص ليا هاد الفورنيسور؟ غينقص ليا 1143 34 عفوا 1134. دابا المشكل اللي كاين هو خصني نعرف هاد التيفيا هادي اش من تيفيا، واش تيفيا فاكتوري ولا تيفيا ريكوبيرابل. بيان سور هي تيفيا ريكوبيرابل. علاش غتقول لي ريكوبيرابل؟ غنقول لك هذا راه الفورنيسور، وشحال انا غنفاكتوري تيفيا على الفورنيسور؟ شكون اللي كيفاكتوري تيفيا على الاخر، انا ولا الفورنيسور؟ الفورنيسور اللي كيفاكتوري عليا. اذا انا هاد السيد هذا راه كان فاكتور عليا واحد التيفيا. بيان سور دابا ديك التيفيا خصو ينقص ليا منها، او انا خصني ننقص منها باش نديكلاريها. اذا هادو هما لي زوبيراسيون اللي كانوا عندي. لي فاكتور حنا درناهم، لي زيكريتور حنا درناهم. دونك حتى الجزء الجاي ونخدمو ان شاء الله لي طرافو دو فان ديكزارسيس. اللي ما فهمش شي حاجه كالعاده يتواصل معايا، سواء على الرقم ديالي اللي كيبقى دائما ظاهر على الشاشه، او على الصفحات ديالنا سواء كانت لاشين في اليوتيوب او على الفيسبوك. الى الجزء القادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في امان الله.